Donc, la couleur bleue de la solution devient moins intense. C'est-à-dire les ions Cu2+, se transforment en Cu. Pourquoi Cu? Car il y a formation d'un dépôt noir sur la lame de zinc. Alors, pourquoi la formation de Cu sur la lame de zinc? On va parler de ça. Mais maintenant, c'est suffisant de comprendre qu'il y a une réduction. Le Cu2+ gagne 2 électrons pour devenir Cu. واضح؟ Vous avez terminé? Oui. أستاذ. Oui. بس ثاني أستاذ. يلا يلا. من كفي خلصتوا نائل الأستاذ؟ Oui. Bien. Puisque le Cu2+ gagne 2 électrons, قلنا اتفقنا أستاذ من بدهم يجوا هدول 2 électrons؟ Le zinc métallique. Donc, le zinc métallique est attaqué et l'ion zinc se forme. شو صار هون؟ Le zinc métallique perd 2 électrons pour former l'ion zinc selon la demi-équation suivante. Zn donne Zn de plus 2 électrons. Puisque le Zn perd 2 électrons, on dit que le zinc subit l'oxydation. Vous avez compris pourquoi le zinc subit l'oxydation? Oui. Alors, puisqu'il y a une réduction et une oxydation, on dit que la réaction qui a lieu dans l'activité 2 est une réaction d'oxydo-réduction, ou بنسميها réaction redox. ما حدا يكتب، خليكن معي. اوكي؟ كفوا معي استاذ لو سمحتوا بقى لا تجي. خلينا نحن نروح على هيدي الباج، ما تنقذوا. اوكي؟ ما حدا ينقذ. خلينا نروح لهون. يلا. شو في عندنا بهيدي الباج يا استاذ؟ استاذ بأول بشاغ en haut حطيت لام دو زنك مع solution de sulfate de cuivre. هيدي الاكتيفيتي 2. بينما رحت بدي اعمل دوزيام اكسبيريونس، حطيت هلا لام دو كويفر مع solution de sulfate de zinc. شو يعني solution de sulfate de zinc؟ يعني Zn2+ SO4 2-. حضرت 2 بشار معي يا استاذ؟ انتوا ركزوا معي، شو بدكم بالباج اللي قدام؟ فاذا on a préparé 2 بشار. اول بشار en haut في بقلبه solution de sulfate de cuivre، حطينا لام دو زنك. هيدي الاكتيفيتي 2. دوزيام بشار كان عندي سلفات دو زنك، حطينا لام دو كويفر. استاذ بالاكتيفيتي 2 مش on a observé qu'il y a une réaction chimique? Oui ou non? Oui. Oui.
On a dit que le Cu de plus devient Cu. Et le zinc يعني le Zn devient Zn de plus. صح أو مش صح؟ صح. عال. نكفي. Dans le deuxième bécher, لما حطينا لام de cuivre ou solution de sulfate de zinc, pas de changement يا أستاذ, pas de réaction. ليه؟ ما هون كأنه أنا شو عملت؟ حطيت الديامون يلي هي ايون يعني ديجا بيردو 2 الكترون وعلي كنا مرجعين له 2 الكترون يلي هو سي او. اجى علي جرب بده هو يعطي الديامون اللي هي زد ان دو بلس، قلت له لا، ولو ما انا البلو اكتيف. شو نسيت لما اعطيتك فوق؟ اللي بدي اوصلكم اياه يا استاذ، بين دو كوبل او بين دو اسبيس شيميك بس ممكن نشوف رياكسيون واحده. يعني سي او دو بلس مع زد ان وي، بس سي او مع زد ان دو بلس ما في رياكسيون. شو؟ صعبة هيدي ولا بنعيدها؟ ايه بنعيد. وين بدكم نعيد؟ دوزيام بشار، اول بشار اكيد فهمتوه لانه هو الاكتيفيتي 2. بدوزيام بشار نحن عملنا الرياكسيون مع اللام دو زينك عشان حطينا لام دو كويف. لا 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 استاذ، اخذنا دو بشار، كل بشار لحال. اوكي؟ اول بشار حطينا فيها سلفات دو كويف ولام دو زينك، صار في رياكسيون. دوزيام بشار حطينا السلفات دو زينك ولام دو كويفر، ما في رياكسيون. ليه؟ Quelle conclusion peut-on tirer؟ استاذ بيستنتج انه الزنك لما كان ميتال بيقدر يخسر الكترون ويعطيهم للسي او دو بلس، بينما السي او ما بيقدر يخسر الكترون ويعطيهم للزد ان دو بلس. معي او لا؟ بلى. ايه. فاذا اللي في يقولوا يا استاذ، اول كونكلوزيون انه le zinc est plus actif que le cuivre. شو يعني؟ يعني الزنك a la tendance de perdre d'électrons plus que Cu. الزنك قدر يخسر الكترون ويعطي السي de plus. Mais le Cu ne peut pas donner d'électrons لمين؟ للZn de plus. فإذا الزنك est plus actif، يعني الزنك a la tendance de perdre d'électrons plus que Cu. واضحة. أول بشار صار في رياكسيون. ليه؟ لأنه الزنك بيعطي السي دو بلس 2 إلكترون، بينما بدوزيام بشار سي او ne peut pas donner d'électrons على Zn de plus. فإذا مين عنده القدرة يخسر أكثر، الزنك أو السي او؟ زينك. سي لو زنك. هيدي أول نقطة مفهومة أستاذ؟ طيب هات لنحكي شوي عن الإيون. بالبشار 1 السي دو بلس قدرت تربح الكترون من وين؟ اللي اجوا من الزد ان، بينما الزد ان دو بلس تقبل تاخذ الكترون؟ لا. فاذا مين عنده القدره انه يربح الكترون اكثر، السي دو بلس ولا الزد ان دو بلس؟ ميرسي. هي
إذا هيدي الريمارك أستاذ اللي أنا كتبتها تحت. هيك شو كاتب بالريمارك؟ le Zn a la tendance de perdre d'électrons plus que Cu. كارونت Zn و Cu atome مع atome, métal مع métal. هلا الإيون le Cu2+ a la tendance de gagner d'électrons plus que Zn2+. واضحين هودي الدو ريمارك؟ وما كتبتهم هيك، رحنا فرجيتكم عليهم استاذ من خلال دو اكزامبل. فاذا من خلال الاكزامبل اللي اعطيتكم اياهم شو في استنتج؟ انه لو زنك على تندونس دو بيرد. هودي مش حفظ، هودي كونكلوزيون استاذ. بما انه الزد ان بيرد دو الكترون واعطاهم للسي او 2 بلس، معناتها لو زد ان على تندونس دو بيرد الكترون بلو كو سي او، لانه السي او 2 بلس قبلت تاخذهم ترجع وتصير سي او. والسي او 2 بلس a la tendance de gagner d'électrons plus que Zn2 بلس، لانه السي او 2 بلس غاني 2 الكترون وصارت سي او، بينما الزد ان خسر 2 الكترون صار زد ان 2 بلس. والزد ان 2 بلس والسي او ما في بيناتهم رياكسيون مثل ما شفنا بدوزيام بشر. يلا écrivez. استاذ الرياكسيون ريدوكس بس يكون بقلبها اوكسيداسيون وريدكسيون. وي، ما هي اسمها اوكسيدو ريدكسيون يعني ريدوكس. Esthez, y a-t-il deux questions? يلا استاذ بس نخلص رجعنا اعطوني خبر.
لا بس شوي أستاذ. خلصنا استاذ؟ أستاذ بس شوي. بي يلا. ماشي الحال يا أستاذ. اوكي. طيب كلنا خلصنا؟ وي اوكي. ما حدا اجى قال لي يا استاذ طب pourquoi le cuivre est formé sur la lame de zinc؟ مين عنده شي اكسبليكاسيون؟ pourquoi monsieur؟ ليش الكويفر اجوا على اللام دو زنك صاروا سي او هونيك على اللام دو زنك؟ ليه ما كانوا بقلب السوليوشن تحت؟ ليكو استاذ هون انا هيدي الباج عاملها مثل بغيون، يعني عم بشرح عليها بس لحتى اطلع معكم بكونكلوزيون. استاذ نحن حطينا اللام دو زنك وين؟ بقلب السوليوشن دو سي يو 2 بلس صح؟ وي بدي اسالكم مين اول شيء بيعمل رياكسيون زد ان او السي يو 2 بلس؟ زد ان. هن اكيد اون ميم طون، بس انه هيك لنقول نحن انه مش بالاول الزد ان لازم يعطي الكترون للسي يو 2 بلس تاخذهم؟ وي. طيب استاذ اللام دو زنك بقلب اللام على اللام لو زد ان بتحول لزد ان 2 بلس بلس 2 الكترون، ليك وين كاتبها للايكواسيون بقلب اللام. فاذا الزد ان 2 بلس هن ايون بروحوا لوين؟ على السوليسيون. وين بيبقوا الدوز الكترون؟ على اللام. شو بتعمل السي او 2 بلس؟ شافت في دوز الكترون؟ علي رشيد بقول خي الحمد لله رجعوا لي ال 2000 كان بده ياخذهم الاستاذ. بروح بياخذهم للدوز الكترون وين؟ على اللام دو زنك. فاذا le processus de perte d'électrons وين كانت؟ علام. والبروسيسور للجان d'électrons وين صارت؟ كمان علام. فإذا l'oxydation et la réduction ont eu lieu sur la lame de zinc يا أستاذ. هلا هون ثاقبت لام دو زنك. أنا عم بحكي بهيدي الأكتيفيتي. عشان هيك يا أستاذ وين صار الديبو دو سي او؟ وين تشكل السي او؟ sur la lame. فإذا دايما الأوكسيداسيون والريدكسيون ليصيروا بدهم لام، يعني بدهم شيء الكترود حنسميه بعدين الكترود، ما بتصير بقلب السوليوشن يا استاذ.
هيدي troisième remarque أنا كاتبها تحت. 3. L'oxydation et la réduction ont eu lieu sur la lame de zinc. C'est clair? Oui. Yalla, écrire le troisième remarque pour continuer. On écrit seulement que l'oxydation et la Oui. réduction ont eu lieu. ايش الجرمانسي مرة عبالي لرفيقتي شرحوا وقتين بالزاوية أستاذ والله كل البنات حشموا عليهم. تفضل. هو استاذ حبيبي كان مفتوح المايك عندك.